الجوف أيقونة الحضارة والتاريخ. الجوف ما هي بس بديرة وسكان، الجوف نبض اليمن والقلب تحمي. على ضفاف وادي الجوف قامت حضارة الدولة الجميلة الدولة المعينية، وصل أهلها إلى تلك المستويات العالية من العلوم والمعارف، حيث البراعة في فنون العمارة والتجارة وتشييد المدن الجميلة والمعابر المزخرفة بإتقان وذوق رفيع على صخور أعمدتها الجرانيتية. إنها عاصمة دولة معين التي برع المعينيون بها بالزراعة والصناعة، واشتهروا بالتجارة وقتها، وشيدوا المحطات التجارية أثناء ازدهار نشاط طريق اللبان التجاري، وامتد نفوذهم إلى بعض المناطق في شمال الجزيرة العربية. ورث اليمنيون أقدم نقوش عبر التاريخ من الحضارة المعينية، فيما يعرف بالنقوش اليمنية القديمة، والتي هي لغة لا تزال آثارها يتدارسها المختصون حتى هذه اللحظة. تضاريس محافظة الجوف يغلب عليها الطابع السهلي، إذ تتداخل مع صحراء الربع الخالي، وتتميز بمناخ صحراوي ومعالم السياحة في المحافظة متنوعة. ومن أهم المدن الأثرية مدينة قرناو، الخربة البيضاء والخربة السوداء وبراقش، وكانت مركز مملكة معين اليمنية القديمة. يعد مناخ محافظة الجوف معتدل صيفاً وبارد شتاءً في المناطق الداخلية والمرتفعات الجبلية، ويسود المناطق الصحراوية وشبه الصحراوية المناخ الحار أثناء الصيف والمعتدل شتاءً في النهار، ويميل إلى البرودة في الليل. وتعد الزراعة وتربية الحيوانات النشاط الرئيسي لسكان المحافظة، ويمكن أن تكون المحافظة إقليماً زراعياً. ومن أهم محاصيلها الزراعية الحبوب، ويوجد أجود أنواع القمح فيها، وكذا الأعلاف والخضروات والفواكه كالبرتقال وغيرها من المنتجات الزراعية. وأرضها الخصبة كفيلة بأن تكفي أبناء اليمن من القمح الممتاز لو تم استغلالها الاستغلال الأمثل. وهناك سيول موسمية في محافظة الجوف، وتحظى مديرية خب والشعف بالجزء الأكبر من هذه السيول، وهي من أكبر مديريات الجوف وأجملها جواً، والتي تستفيد من المياه الموسمية لتزيين سهولها وجبالها بالخضرة الطبيعية. كما تشتهر هذه المديرية بزراعة النخيل والبرتقال. يشتهر أهل الجوف بالشهامة والشجاعة ونصرة المظلوم والتكافل الاجتماعي، ويشتهرون بالكرم الجوفي، وهذه الصفات هي صفات أهل الجوف جميعاً، وليست خاصة بفئة دون أخرى. وتعتبر محافظة الجوف من المحافظات اليمنية ذو التاريخ العريق، الذي يفتخر ويفاخر بها كل يمني، وكل من له انتماء لليمن. وفي هذه المحافظة وجدت العديد من المدن التاريخية والممالك القديمة. تمتاز الجوف بالعديد من الآثار والتميز التاريخي، ولها السبق التاريخي، ولا تزال هذه الآثار شاهدة حتى هذا اليوم. وتمتاز بالثروات المتنوعة، فهي غنية بالثروة الزراعية والنفطية والاقتصادية، وكذا العنصر البشري القبلي القوي الموجود داخل هذه المحافظة. وهناك آثار ومعالم تاريخية عديدة في هذه المحافظة، فقد نشأت العديد من الممالك واختارت هذه الأرض المباركة موطناً لها لما تمتاز به من مميزات طبيعية، وأرضها الخصبة. ومن هذه الممالك مملكة معين والمعينيين، فهم معروفين لأغلب الشعب، ومعروف مكانهم الأصلي والأول وهو محافظة الجوف. ولا تزال عاصمتهم معروفة ببراقش، والتي تعد عاصمة المعينيين الأولى، والتي كان يطلق عليها يثن، وهي أقدم مدينة في اليمن، ويرجع بناؤها إلى 10,000 قبل الميلاد. قام السبئيون بإعادة بناء سور هذه المدينة في القرن الخامس قبل الميلاد،
لكنها شهدت عصرها الذهبي في القرن الرابع قبل الميلاد، عندما اتخذها المعينيون عاصمة لهم، وبقيت براقش العاصمة الدينية لمدينة معين، بعد أن تحولت العاصمة إلى قرناو. وهناك الكثير من المعابد والآثار التاريخية القديمة والجميلة جدا في هذه المحافظة. وكانت في زمن دولة معين خير شاهد على حضارة الإنسان اليمني، وتتمتع بالكثير من المعالم التي غيبت ولم تعرف ولم تلقى الاهتمام حتى اليوم، فهي أغنى المناطق بالكنوز التاريخية الأثرية على الإطلاق، وقد اشتهرت في القديم بجوف المعينيين، فقد شيدوا الأماكن والمعابد والحصون والقلاع في النصف الثاني من القرن الأول قبل الميلاد، وأقاموا حضارة بلغت شهرتها الآفاق وامتد نفوذها إلى مناطق واسعة. وإلى جانب أنها محافظة أثرية، فهي من المحافظات اليمنية التي تشتهر بخصوبة أراضيها الزراعية، والتي كانت سبباً في قيام هذه الحضارات الكبيرة على أرضها، وموقعها الاستراتيجي على ممر التجارة العالمي منذ القدم، الشهير بطريق اللبان الذي يربط بين الشرق والغرب. ليس ذلك فحسب، فيوجد فيها حتى اليوم مدن أثرية وخرائب تراثية طمرت معالمها بالأتربة والرمال. يوجد في محافظة الجوف الكثير من المعابد، وأشهرها نكرح، ويقع داخل مدينة يثل المعينية الواقعة في محافظة الجوف اليمن. وهذا النوع من المعابد يقع في قلب المدن وقريب من المباني، لكي يؤدي الصلاة جميع من في المدينة. وتعتبر الجوف محافظة عريقة، كانت فيها مملكة دلمن العريقة التي تعود ل14,000 سنة قبل الميلاد، كما أنها كانت تتبع لمملكة سبأ، ثم تبعت معين، ثم أصبحت فيها إمارات صغيرة، ثم تبعت مملكة سبأ، ثم مملكة حضرموت ومعين، ثم تبعت سبأ وذي ريدان. وكانت الجوف مقر لقبائل شهيرة أمثال مذحج وكندة، ومنها خرجت تلك القبائل بأمر الملوك لحكم أعرابهم وما حولها، ولمحاربة المتمردين أينما كانوا. فكندة كانت في أقليم ذي جرة ومأرب والجوف، ومذحج كانت بمأرب والجوف. هذه المحافظة العريقة اجتمع فيها كل العصور التاريخية، ولهذا تستحق هذه المحافظة كل الفخر والعز والاحترام. لذلك ستظل الجوف أيقونة الحضارة. كنت معكم من الإعداد والتقديم هيام الكحيلي، ومن الهندسة الصوتية محمد الحاجري. دمتم في رعاية الله.